المنظار في الجنب اليمين من الأنف. تمام. وبعدين المنطقة اللي انتم شايفين إني بحاول أخش فيها دي المنطقة بتاعت البلعوم الأنفي، ودي الفاصل ما بين نهاية الأنف من ورا مع بداية البلعوم من تحت. هنا شايفين الحتة دي مش عارفة تعدي خالص خالص من المنظار. طيب احنا قلنا نحاول من بكذا طريقة بحيث ان احنا نعدي المنطقة دي ونشوف الانسداد فين، لأن المريض ده دايما بيتخنق، وكان جايلنا على أساس إن هو نعمل له عملية في مناخيره. احنا قبل ما نعمل عملية المناخير عشان نتأكد إن هو ده السبب بتاع الشخير كان لازم نتأكد. عملنا له عملية اسمها عملية دايس. عملية دايس دي عملية بسيطة جدا، هي عملية مش عملية جراحي، ده عملية تشخيصية، بحيث إن احنا بنشوف بالمنظار. ده دخلنا من الجنب الشمال أهو، زي ما انتم شايفين فعلا عنده تضخم